السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة رضا voiture اللي هي متخصصة في بيع وشراء السيارات المستعملة في المغرب كامل. اليوم جبت لكم بزاف ديال الطوموبيلات للبيع، فمركزين معنا. كنقولوا الثمن، كنقولوا النمرة ديال مول الطوموبيل. انت لا عندك شي طوموبيل باغي تبيعها صيفط ليا في النمرة اللي كتبان لك دابا. مرحبا، كنجاوب الناس كاملين. واتساب مفتوح لكم 24 ساعة على 24 ساعه. صيفطوا اي طوموبيل، اي مدينه، فين ما كنتو، المهم صيفطوا لينا بالمعلومات يكونوا مكتوبين، وحنا ان شاء الله غادي نتكلفوا لكم بالنشر ديالها فابور بدون مقابل. الى سخاكم الله بشي حاجة فمرحبا، ما كاينش مشكل. اللهم يسر الجميع. اللي خصاتو شي طوموبيل ما لقاهاش في الفيديو اتصل معايا في واتساب حتى هو كذلك، حيت كيكونوا طوموبيلات يلاه تلاحوا عندنا، ما ربنا تلاقى مع شي وحده صدفه. اللهم يسر. بالنسبة للطوموبيلات كاملين راهم ديال الكسيبه، كاينين فيهم القلة فيهم ديال الحريفيه. اللهم يسر الجميع. ما تنساوش الاخوان الدعم ديالكم هو كل شيء. الاخوان الدعم ديالكم كيسوى لنا الكثير، هو باش كنستمروا. الا ما شفناش الدعم راه ما كاين لا استمرار لا والو. ما نطولش عليكم، اليوم جبت لكم بزاف ديال الطوموبيلات كيف ما كتشوفوا دابا، هادو كلهم للبيع، فبقاو مركزين معنا حتى الاخر. غادي نخليكم مع واحد المقدمة اللي هي خفيفة ونبداو على بركة الله. We all come into this world alone. And the lucky ones find that someone who lights a fire in them. In sync impulses of soul and sense. And when you share that first dance, إذا رأيت اسم رسول الله لايك واشتركوا الآن. في البداية الاخوان كنفضلوها تكون مع هاد المرسيدس هادي اللي هي classe A 180 180. هادي الاخوان ماشي ال coupé، هادي berline. طوموبيل اللهم بارك نقية، les options ديالها العامره هادي full options، فاللي بغاها فيكم مرحبا، كتواجد في تطوان. بالنسبة للاخوان ال kilométrage ديالها ضاربه 157,000. طوموبيل الاخوان اللهم بارك ما ندويوش على l'état ديالها، طوموبيل العشاقه ديال المرسيدس classe A اللهم بارك، طوموبيل ملكية royale. الاخوان اللي بغاها فيكم يتكل على الله. الثمن ديالها زوين، الثمن ديالها هو 34 مليون قابله للنقاش. طوموبيل السيد مهلي فيها، واللي بغاها فيكم اللهم بارك. طوموبيل العشاقه ديال المرسيدس كيف ما قلت لكم هي بياستكم، هذه هي الحاجة اللي زوينة. رضا voiture كيجيب لكم طوموبيلات ديال الكسيبه، فبحال هذه غادي تلقاوها عند حريفي غيطلب فيها اكثر، فانا جبتها لكم ب 34 مليون. فصونيو السيد في هذه النمرة هذه 0 11 95 53 0 5. نعاودو النمرة 0 6 11 95 53 0 5. الثمن الاخوان للتذكير كيف ما قلت لكم راه الثمن زوين الاخوان، الثمن هو 34 مليون، فيها باقي مقاده، كاين واحد شوية ديال المفاهمه. فهذا هو علاش رضا voiture كيجيب لكم طوموبيلات ديال الكسيبه. اللهم يسر الجميع. عندي الطوموبيل الاولى، ندوزو الطوموبيل اللي وراها. انا الاخوان الدوكير، الناس ديال الدوكير اللي باغا الدوكير موديل 2015، طوموبيل ما فيهاش la clim الاخوان، موديل 2015، carte grise بطبيعة الحال، كاينه في المدينة ديال كازا حتى هي. فاللي بغاها فيكم الله يسر الجميع. هذيك المرسيدس راه كاينه في تطوان وهذه كاينه في كازا، ما ديوش عليا، فالله يسر الجميع. طوموبيل نقية اللهم بارك، الدوكير اللهم بارك غنية على التعريف. فاللي بغاها فيكم يتكل على الله وسخر الله للجميع. طوموبيل مزيانه، اللي بغاها فيكم فيها coulisse واحد في الجنب، فاللي بغاها فيكم يتكل على الله. صونيو السيد في النمرة ديالو 0 46 49 43 37. الطوموبيل الثمن ديالها هو تسعود ونص اخر ثمن. كيقول السيد راح دويت معاه وقلت له ودي كان كيطلع 10، هبطو لتسعود ونص، قلت له ودي راه الثمن اللي ديال 10 ما فهمتو، الثمن ديال 10 ما كاينش اللي غادي يصوني لك من المتابعين ديالنا. هذا علاش اللي دوا معايا ولا اللي صيفط ليا، راه كاين الناس الاخوان كيصيفطوا ليا في واتساب كنقول لهم الثمن اللي مناسب للطوموبيله ديالهم. ما يمكنش الاخوان الطوموبيل كدير واحد الثمن وانت كطلب فيها زايدة 2 الملايين، مليون ونص، ما كتخلي بنادم ما يصوني لك. راه الاغلبية ديالكم الاخوان ما كيعطوش القيمة الحقيقية ديال الطوموبيل. الطوموبيلات كلهم الاخوان اللي دوا معايا في واتساب اللي لاح ليا الثمن وقلت ليه الثمن قاد فيه، راه خصو يقاد فيه. اللي بغى نلوح ليه بالثمن ديالو، انا ما خسر والو، غادي نلوح ليه الطوموبيل. ولكن اخوانا ما كاين اللي يتواصل معاكم، غير باش تكونوا عارفين، الناس عارفين الطوموبيلات شحال دايرين. الطوموبيلات ما تدوش على داكشي اللي كتشوفوا في فيسبوك، كتلوحوا طوموبيل ب 11 ولا ب 12 ولا، وكاين اللي كيعطيكم الثمن، كاين اللي ما كيعطيكمش الثمن. هذوك الاخوان ما شاريين ما والو. لا بغيتو تعرفوا الثمن الحقيقي ديال الطوموبيل ديال السوق، عرف غير la valeur ديالها، عرف القيمة ديالها، ومن بعد رجعها. انا ماشي كنقول لك سير بيعها في السوق. فالله يسر الجميع. طوموبيل الثمن ديالها الحقيقي، السيد دابا قال 9.5، اخر ثمن السيد كيقول خا كثير عليها 9.5. الحقيقة بيني وبينكم ما خصهاش تفوت 9، مازال خصو يحيد شويه. الله يسر الجميع. الطوموبيل عنده مزيانه، ندويوش على سميتو هذا ديالها، ولكن الموديل وال climat ما فيهاش، فطوموبيل ما تفوتش 9. الله يجازيكم بخير. هاد الطوموبيل زوينة ونقيه و carte grise، ما ندويوش على داكشي، ولكن طوموبيل اي واحد صيفط ليا شي طوموبيل بحال هكا غنتعامل معاه، هي المصداقية ديالنا. اللهم يسر الجميع. طوموبيل مزيانه، carte grise، وصلوا معاه والله يسر الجميع. دوزو لطوموبيل اخرى. انا الاخوان هاد البيجو هادي هنا في الفيديو الاول السيد بلوكات ليه النمرة وطلبنا وقال لنا لوحوها لي في الفيديو الثاني، الله يجازيه بخير. وحتى حنا راه كنتعاملوا مع الناس كاملين، سواء كان عندك شي مشكل في النمره، كان عندك شي حاجه، لحنا ديك الطوموبيل وما تواصل معك حتى واحد ولا شي حاجه، صيفط لينا عاوتاني وحنا ان شاء الله غادي نلوحوها لك، ما كاينش غرام المشكل. فطوموبيل هادي بيجو 404، 405 الاخوان، موديل 91، ديوانه 97، 8 ديال الخيل، كلشي فيها خالص. طوموبيل مازوط بطبيعة الحال، كاينه في طنجه، الثمن ديالها 2.5. اللي بغاها فيكم تواصل مع السيد، راه فيها شوية المفاهمه الاخوان، ثمن 2.5 ولكن يقاد شويه. النمرة ديالو 06 96 59 01 71. طوموبيل هذه هي النمرة ديال مولاها، تواصلوا معاه الا عجباتكم الطوموبيل. كيف ما قلت لكم سخر الله، سيروا قضيو غرض مع السيد. الطوموبيل كتبان الطوله ديالها مزيانه، اللي بغاها فيكم يتكل على الله. اللهم يسر الجميع. ندوزو لطوموبيلات اخرين اللي معنا الاخوان الداسيا، العشاق ديال الداسيا، اللهم بارك. طوموبيل نقيه، لوين كحل، فاللهم بارك. موديل 2016، موديل 2016 هذه الاخوان دوستر، داسيا دوستر. فاللي بغى فيكم الداسيا دوستر، الثمن ديالها هو 12 مليون و800، كاينه في وزان. اللي بغاها فيكم يتكل على الله، يصوني السيد في هاد النمرة 0668 06 73 59. نعاودو النمرة 0668 06 73 59. طوموبيل l'état ديالها مزيانه، الوقيفه ديالها مزيانه، جوينطات، فاللهم بارك. الطوموبيل واقفه، وقيفه ديالها كيف ما ديما. ديو معكم حريفي يقلب لكم الطوموبيل، فسخر الله الجميع. اللي بغى فيكم هاد السيارة هذه يمشي يدي مع شي واحد اللي كيكون يفهم. فالعشاق ديال الطوموبيلات ديو معكم الناس اللي كتكون كتفهم في الطوموبيلات، راه معليش، راه ما كاينش grand مشكل. ماشي انت دير فيها راسك فاهم وفي الاخر تنصب عليك ولا يشمتوك ولا. فالله يسر الجميع. الطوموبيل مزيانه ولكن دي معاك اللي يقلب، ضروري من تقلب. ندوزو لداسيا اخرى. معنا هاد داسيا اخرى الاخوان، موديل 2006، لوغان، مازوت، kilométrage ضاربه 200 الف. ف 2006 ال kilométrage داكشي ما ديوش عليه، راه ضاربه 200 الف ولا ضاربه 400 الف ولا ضاربه 500 الف، داكشي ما ديوش عليه 2006. فكاين شي ناس كيفهموا في يوتيوب، كاين ناس كيفهموا في يوتيوب، ولكن هاد الناس اللي كنلوح لهم في فيسبوك راه ما كيفهموش هاد المسالة هادي، كيبقاو يسولوا على ال kilométrage. واش الطوموبيل موديل 2006 وانت كتسول على ال kilométrage؟ و2010 والناس ما بقاوش كيسولوا على ال kilométrage. الله يهديكم الاخوان، طوموبيل فات 11 عام، 10 سنين، بركة ما تسولوا على ال kilométrage ديالها. واش كاين شي طوموبيل باقي تسول على ال kilométrage؟ سير قلب النقا، شوف الطوموبيل نقا ولا ما نقا. ما كاينش النقا فوت الطوموبيل. طوموبيل نقية واخا تكون ضاربه مليون، ولكن طوموبيل فاش كتكون نقية راه نقيه. فسخر الله الجميع. الثمن ديالها الاخوان هو 4 الملايين و900. ف 2006 الثمن ديالها شوية قاصح، فيه شوية ديال المقاده، كاينه في كازا، فتفاهموا معاه. الحلاوة ديالها الاخوان 4 و300، 4 و200، فهذه هي الحلاوة ديالها. وطوموبيل مازوت حتى 4 ونص، حتى 4 ونص الاخوان. فسخر الله الجميع. بالنسبة للنمره ديالو 06 74 89 62 33. الطوموبيل l'état ديالها مزيانه، اللي بغاها فيكم يتكل على الله. الوقيفه ديالها، اللوين ديالها، pare-chocs فيها مزيانين، فسخر الله. الطوموبيل كتبان مزيانه، تكلوا على الله الا عجبتكم الطوموبيل. والناس اللي باغا البيجو 508، طوموبيل نقيه، ديزل، 6 ديال الخيل، موديل 2016، très bon état، kilométrage ضاربه 170 الف. فالله يسر الجميع. موديل 2016 وضاربه 170 الف، الطوموبيل باقا مزيانه، l'état ديالها حتى هي باقا مزيانه. الثمن ديالها 13 مليون و800، الثمن اللي شوية قاصح، فالله يسر الجميع. بالنسبة للاخوان، النمرة 06 58 56 94 09. الطوموبيلات كلهم ملاح اللي كنلوح لكم، ولكن الاخوان الناس ما كتبغيش تفهم، ما كتبغيش تصيفط لي الثمن مناسب، راه كنقولها لكم. فانا ما بقاش نبقى كما كنقولوا نوصل عند شي طوموبيل ونبقى نقول لكم الثمن ديالها راه ما مزيانش، ولا راه هادشي كيهرس في المصداقية ديالنا. ولكن حنا ماشي كما كنقولوا كيهرس في المصداقية ديالنا، كيخلي الناس ما يبقاوش يلوحوا لنا الطوموبيلات. ولكن حنا راه كاينين الناس اللي كتفهمنا وكتلوح لنا الطوموبيلات، ولكن كيف ما كنقولوا نتوما راكم عارفين الطوموبيلات شحال دايرين، ما تبقاوش تزيدوا الطوموبيلات الثمن ديالهم، تزيدوا 2 الملايين مليون وانت غير كساب ماشي حريفي، ولا حريفيه كاع ما كيزيدوش الثمن اللي كتزيدوا نتوما. الله يسر الجميع، تقادوا شوية مع السوق الاخوان. هذه الحلاوة ديالها الاخوان 12، 12 ونص الا كثرات، فسخر الله الجميع. طوموبيل مزيانه، l'état ديالها، الوقيفه ديالها ما ندويوش عليها، فيها matricule زوين. اللي بغاها فيكم يتكل على الله. المهم حنا كنشوفوا l'état ديالها، اما ال matricule وداك الشيء عادي جدا، فسخر الله الجميع. ومعنا الاخوان هاد البرنامج حتى هي طوموبيل نقيه، موديل 2016، kilométrage 250 الف، كاينه في مراكش في المحاميد بالضبط. النمرة ديال مولاها 076 08 50 21. الثمن 11 مليون ونص، مازال هذه الثمن ديالها مزيان. احنا وصلنا عند واحد الطوموبيل الثمن ديالها مزيان وفيه شوية المقاده، مازال بحال هكا متفق معاكم. صيفطوا لي بحال هذا الحديد هذا دغيا يتباع ودغيا الناس يصونيو ليكم. فصيفطوا لي شي طوموبيل اللي هي زايدة في الثمن. راه بعض الناس كيقولوا لي في commentaire ات: اخويا رضا راه عندك ثمن بزاف. راه ماشي انا اللي كنزيد في الثمن يا اخوان، راه الناس اللي كيصيفطوا لي في واتساب كيقولوا واحد الثمن خيالي، وفاش كنجي ندوي معاهم كينقص لي 5000 درهم، 4000 درهم، 3000 درهم، 2000 درهم. الله يهديك، راه طوموبيل زايد فيها انت 2 الملايين، زايد فيها مليون ونص، وكتنقص لي 5000 درهم. الله يهديكم يا اخوان، فتقادوا شوية مع السوق، راه هادشي كيطلع الدم اقسم بالله. فسخر الله الجميع. ما عمرني انفعلت في شي فيديو، ولكن الاخوان راه هذا الشيء كما كنقولوا الناس ما كيبغيوش يمشوا معنا في الخط. سخر الله الجميع، وسمحوا لي الا شفتوا منا شي حاجة ماشي هي هذيك. الطوموبيل l'état ديالها مزيانه بعدا، كيف ما قلت لكم الثمن ديالها راه مناسب، 11 مليون ونص، الثمن ديالها مزيان وموديل 2016، وخصها غير تكون نقيه. الله يسر الجميع. هادشي فاش كيدوروا 11، 11 ونص، 10، 10 ونص، هادشي فاش كيلعبوا، فسخر الله الجميع. بالنسبة للاخوان النمره، نعاودوا النمرة 0671 08 50 21. طوموبيل هي هذه، تواصلوا مع السيد مولاها والله يسر لكم. ومعنا الاخوان هاد الرونو هذه موديل 2012، مازوت، kilométrage ضاربه 190، 198 الف، قول 100، 200 الف، قول 200 الف، علاش داير 198 الف؟ كاينه في كازا الاخوان. بالنسبة للثمن ديالها 78 الف درهم، 7 الملايين و800. الطوموبيل اللي بغاها فيكم يتكل على الله، l'état ديالها كتبان مزيانه. اللي بغاها فيكم سخر الله الجميع. فطوموبيل كتبان مزيانه، وهذا الرونو الاخوان راه حتى هي شاده السوق، شاده الثمن وشاده السوق، فسخر الله. بالنسبة للثمن ديالها خصو يتقاد شويه. نتوما الثمن دابا ديال 7 و800 راه مزيان، راه فيه شوية ديال المقاده، فيه شوية ديال المقاده وزوينه بالثمن هذا. سخر الله الجميع. غادي يحيد لكم شويه، تواصلوا معاه في النمرة ديالو 06 74 89 62 33. النمرة ديالو هي هذه، تواصلوا معاه وسخر الله الجميع. والعشاق ديال بي ام الاخوان X5، طوموبيل نقيه، اللهم بارك، la fin ديال 2016، الموديل ديالها la fin ديال 2016، ما فيهاش حتى شي خبشه الاخوان، zéro retouche، défaut ما فيهاش. بالنسبة للطوموبيل très bon état، ال kilométrage ديالها ضاربه 200 الف، الثمن ديالها غادي يقاد فيه، ولكن تواصلوا معاه في هذه النمرة هذه 06 33 05 06 58. تواصلوا معاه، هو غيتفاهم معكم على الثمن. انا قال لي يا ودي ما تقول لا ثمن لا والو، فاللي بغى الطوموبيل ما نحرقوهاش، الله يسر ليه. بالنسبة للطوموبيل راه نقية، l'état ديالها، الوقيفه ديالها، الجوينطات، اللويال، العشاق، العائلات، بزاف ديال الناس غادي يحتاجوا هاد الطوموبيل هادي، لهذا قررت ننشرها لكم واخا ما بغاش يقول الثمن. فبزاف ديال الطوموبيلات كنشرهم للاخوان، كنعرفهم مطلوبين، كنعرف الناس كيسولوني عليهم بزاف، فكيف ما قلت لكم راه كنشرهم واخا ما كيكونش فيهم الثمن كافي، غير النمرة، كنقول غير النمرة ديال مول الطوموبيل وانتم كتواصلوا معاه. راه الناس اللي باغا تقضي غرض راه تقضيه باش ما كان. راه كاين بعض الناس راه كيقولوا لك ما صيفطتيش، ما قلتيش لنا الثمن، ما قلتيش لنا ال chronométrage، ما قلتيش لنا الخيل، ما قلتيش لنا، راه داك الشيء راه كنتلفوه. راه بزاف ديال الناس راه ما كيصيفطوش لنا المعلومات كاملين، وحتى حنا راه اخوان راس عامر، فالله يسر الجميع. انا الطوموبيلات راه ما كنربح فيهم والو، راه شي شوية من يوتيوب وقليل بزاف. راه يوتيوب الاخوان راه ما فيه لا ربح لا والو، ما كنتوش كتكملوا الفيديو ما كانش كيجيبوا لنا مشاهدات. فالفيديوهات خصهم يفوتوا واحد 50,000 ولا 100,000 باش حنا يلاه نتخلصوا مزيان في يوتيوب. راه يوتيوب والله القسم ما كنتخلصوا فيه مزيان، وعام كامل الاخوان شادين فيه 1000 درهم. الله يهديكم الاخوان، الله يسر الجميع. ومعنا الاخوان i30 موديل 2014، chronométrage ضاربه 200,000، طوموبيل الثمن ديالها هو 11 مليون، كاينه في كازا. بالنسبة للنمره 0657 05 52 87. فسخر الله الجميع. الطوموبيل l'état ديالها مزيانه، الوقيفه ديالها، جوينطات، اللويان. فبزاف ديال الناس غيقولوا لي علاش ما كتخلصش مزيان من يوتيوب، علاش كيف ما كنقولوا، على ما تحبس، على ما دير، على ما حنا الاخوان الهدف ديالنا ماشي هو هذا، الهدف ديالنا ان شاء الله جاي في الطريق وغادي تعرفوا عليه. وراني شرت لكم في واحد الفيديو قلت لكم اودي اش غادي ندير، فانا كنتسناكم توقفوا معايا وقفه رجل واحد فاش نكمل ال projet. غادي نبغيكم تدخلوا، وفي الاول غادي يكون gratuit، غادي يكون فابور، واخا غادي نطلعوا بالفلوس، ولكن الاخوان من بعد غادي نستافدوا. فكيف ما كنقولوا، عطيت دابا واحد العام بدون مقابل، فالاعوام اللي جاية ان شاء الله غادي يكون كما كنقولوا غادي نبداو نجنيو الثمار ديال هذا الشيء هذا. فسخر الله، حنا عندنا بعد النظر، ما عندناش الاخوان كما كنقولوا ما كنشوفوش حدا رجلينا، فسخر الله الجميع. بالنسبة لل projet راه غيوجد وغادي نبارطاجي معكم، والله يسر الجميع، وانتم اللي غتستافدوا منه الاولين. فسخر الله، وغيكون بواحد الثمن زوين ورخيص بزاف. فكان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم، نتمنى ما تقلقوش مني الا قلت شي كلمة ماشي هي هذيك. بالنسبة للاخوان بارطاجيو معكم الفيديو في اي بلاصة، في واتساب، فيسبوك، في الانستغرام، في تيك توك. فالله يسر الجميع. اللي عنده شي طوموبيل يصيفط لينا في النمرة كتبان لي في الاول الفيديو، اللي باغي شي طوموبيل يتواصل معنا في واتساب، راه كنجاوبوا الناس كاملين بدون استثناء. فالله يسر الجميع. عندك شي سؤال، عندك شي حاجة، commenter، قول شي حاجة في كومونتيرات، شجعنا، خلي معاك like. فالله يسر الجميع، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. مع السلامة.